السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله، مساكم الله بخير. اليوم راح نتكلم عن الانبوكسنج حق الايجل ريسيفر. الايجل ريسيفر هو الريسيفر الذكي اللي هي عن طريق الانترنت، فبنبطله شوي شوي وراح نشوف شنو داخل اليوم وشنو يحتوي عليه بالضبط. في البداية راح نبطله. الريسيفر راح يكون بهالشكل هذا. طبعا هذا الريسيفر مجرد مكعب صغير جدا، وراح يكون معاه وايراته اللي هما البلاك ماله. شيء ثاني سمارت ريموت، يقول لك يتحول الى ماوس عادي اذا بغيت، اذا صعب عليك انك تستخدم الريموت الاعتيادي، مع الكيبل ماله حق الكهرباء، اضافة الى الاتش دي كيبل. بعد شوي راح اشغل ان شاء الله وراح تشوفون كل شيء باذن الله تعالى.